انت عارفة يا اختي فنجان الشيخة تفيدة ما ينزلش الأرض أبدا. تقوليش يا اختي بتقرا في كتاب مفتوح؟ عشان كده أحب دايما أروح عندها أشرب فنجان القهوة وأقلب الفنجان على طول وأحط فوقيه النص جنيه وأقعد بقى أستمع لها كده واستمخ وهي بتقول. تقوليش بسمع طقطوقة للمرحومة أم كلثوم. لكن يا اختي الراجل أبو سيد مانيش عارفة أرش ملحتها ليه. يكونش يا اختي عشان بتكشف ستره، بتعرف خطاويه. اهو عندك من مدة كده ابو سيد جه وقال لي. ايه رأيك يا بمبا؟ فيه يا ابو سيد؟ بنتنا جاي لها عريس لقطة. ايه؟ مال وسألت عنه لقيته من عيلة طيبة وبيشتغل في وظيفة كويسة، ما هي تفتح بيته ومستقبله قدامه مفتوح ان شاء الله. ان شاء الله، لكن انا بقول برضو واجب نسأل عليه يا ابو ما سيد. انا سألت. ما هو انت تسأل من ناحية وانا اسأل من ناحية. امال ايه، هي مش بنتي زي ما هي بنتك ولازم ادور على مصلحتها. واجب برضو يا بمبا، واجب. وهو زيادة تأكيد، وان شاء الله تطمنيني زي ما انا طمنتك. ورحت يا اخت اسال الشيخه تفيده وحياتك يا حبيبتي الفنجان كشف ستره. عريس ارداحي خالي شغل ومتجوز اتنين، وعنها وحياتك حلفت الف يمين على يمين ان البت ما هي متجوزه الراجل ده ابدا. هو انا يا اختي مستغنيه عن بنتي ولا يعني مستغنيه عن بنتي؟ وحياتك وراح اتقدم للبت بنت الست عنايات، قال ايه وقبله واتجوزها. وظهر ان كلام ابو سيد مظبوط وكلام الست تفيدة طلع تخريف. واروح اعاتب الشيخة تفيدة تقوم تقول لي اصل البن كان مغشوش. الله يجازيهم البياعين الغشاشين اللي ضيعوا العريس على بنتي. يعني ست تفيدة مالها الذنب. عشان كده اما جه ابو سيد وقال لي. اسمعي يا بمبا، خير خير يا ابو سيد؟ ايه رأيك لو نوفر لنا كل شهر من ما هي قد 2 3 جنيه، وحاجة نلاقيها وقت عوزة؟ قلت له سيبني افكر بقى يا ابو سيد. وخدت بعضي وجري على الشيخه دفيده عدل. وانا يا اختي يا دوبك شربت الفنجان وست دفيده بصت فيه وراحت شاقه. اتبي يا اختي الراجل ناوي يتجوز عليا وبيحوش المهر ويقول لي بيدبر. وحياتك قعدت بعزق لما الدين بقى راكبنا ومبقناش عارفين نسدد ايه ولا ايه ولا ايه. وبالشكل ده طبعا ضمنت ان الراجل ابو عين زي غدا مش هيقدر يتجوز عليا. بس يا اختي اللي استغربت له اني بعدها خدت دور عيا كده بعيد عنك وما بقتش لاقي حق الروشتة والراجل يقول لي. بقى يا بمبا لو كنا حوشنا، مش كنا لقينا فلوس تحت ايدينا في الظرف ده؟ وحياتك ما عرفت ارد على الراجل. اصل بيني وبينك بقى الشيخه تفيده ما شافتش دور العايه ده في الفنجان، مع ان ما فيش حاجه تخفى عليها ابدا. لكن تقولي ايه بقى في العيا ده كان مستخبي فين؟ كان مستخبي يا اختي تحت سكه السفر. اسمتي واخر صبري. وحياتك واخر مره يا اختي رحت اخد رايها ادخل سيد ابن كليه الحقوق ولا البوليس، لقيتها يا اختي مش موجوده وشقتها مسمكره. اتابي يا اختي واحد جه يشوف الفنجان وقعدت تشوف له الحاضر والمستقبل ولا شافتش انه مخبر وكان جاي علشان يقبض عليها. ومن يومها وحياتك احوالي ارتبكت، مش لاقيه حد استشيره ويكون مضمون زي الشيخه تفيده. إلهي وأنت جاهي فك سجرها عن قريب يا رب. بقول إيه يا أختي، تعرفيش يا حبيبتي واحدة تشوف الفنجان ولا تضرب الوادع ولا تفتح الكوتشينة بس تكون مضمونة زي الشيخة تفيدة؟ بتقولي إيه يا أختي؟ رزق الهبل على المجانين؟ الله يسامحك، يعني أنا مجنونة؟ طب قولوا لي بقى هلاقيها منكم ولا من أبو سيد؟ يا عيني عليا.